هنا مشفى أخرى أيضا استهدفتها الطائرات الروسية منذ قليل، منذ نصف ساعة فقط استهدفت هذه المنطقة بثلاثة غارات حربية. يخبرنا الآن أحد فرق الدفاع المدني أن الحربي في الأجواء يحاول استهداف منطقة التح أيضا بشكل مباشر. خلفي تماما سيارة الإسعاف التي تدمرت بشكل كامل، إضافة إلى عدة سيارات أخرى في هذه المشفى التي كانت تداوي الجرحى. يذكر أحد الممرضين هنا أنها كانت تخدم عشرات الآلاف من المدنيين في هذه المنطقة. المشفى الآن مدمرة بشكل كامل. منذ قليل كانت تندلع النيران داخل هذه المشفى، أدت إلى دمار المشفى بشكل كامل وخروجها عن الخدمة أو احتراقها بشكل كامل. إضافة إلى كل ذلك هناك شهيدين من الكوادر الطبية كما يذكر لنا أحد الممرضين وفرق الدفاع المدني الذين أتوا إلى هذه المنطقة عند الغارات الحربية، إضافة إلى إصابة مدير هذه المشفى و10 إصابات آخرين هم من المدنيين الذين كانوا متواجدين داخل هذه المشفى الذين يتلقون الرعاية اللازمة في هذه المشفى. هناك أطفال، هناك نساء من الإصابات التي كانت تتواجد داخل هذه المشفى المدمرة الآن بشكل كامل. نشاهد الآن في الصورة المشفى مسوى على الأرض بشكل كامل إثر 3 غارات حربية روسية. يا أخي نحن كنا موجودين هون، إجا الحرب نفذ، صار في إصابات، صار عندنا 10 إصابات تقريبا، وفي مرة استشهدت يعني توفت من الكوادر الطبية. من الكوادر الطبية. تمام، طالعنا العالم وكل شيء تحت الأنقاض طالعناهم كلهم. فتنا كمان كان في أطفال بالحضانات، شيء 7 أطفال طالعناهم كلهم وأخذوهم على المشفى بالمعرة. رجع أخلينا المكان، رجع نفذ الحربة ثاني مرة هون ليك. تمام، رجع كمان لف ونفذ ثالث مرة، ثالث غارة. هذا هو ما سلم من المشفى، مشفى التح بريف إدلب. نتوجه الآن إلى غرفة الحواضن، حواضن الأطفال كما نشاهد في الصورة. ندخل الآن. هذا هو ما سلم من المشفى. غرفة الحواضن، حواضن الأطفال، تحولت إلى ركام وتدمرت بشكل جزئي. داخل هذه الغرفة كان هناك أكثر من 7 أو 8 أطفال داخل هذه الحواضن التي تعرضت لشظايا صواريخ الروس التي سقطت على هذه المشفى بشكل مباشر. غرفة الحواضن إضافة إلى المخبر وغرفة الإسعاف التي من المفترض، أو غرفة العمليات وغرفة الإسعاف التي من المفترض أن تكون الغرفة الأمن بالنسبة للجرحى المتواجدين في هذه المشفى، لكن مع الأسف كانت اليوم غرفة الموت بالنسبة لكل من كان يتواجد في هذه المشفى. حتى الآن شهيدين من تأكدنا منهم سقطوا إثر الغارات الحربية على هذه المشفى، إضافة إلى 10 إصابات من المدنيين الذين كانوا متواجدين داخل هذه المشفى. ولا تزال الطائرات الحربية في الأجواء تحلق، تحاول استهداف أكبر عدد ممكن من المناطق في ريف إدلب الجنوبي والشرقي.